القرآن الكريم هو عنوان الصدق والتصديق، فهو في نفسه صدق لا كذب ولا افتراء، وهو مصدق لما بين يديه من الكتب التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على الأمم السابقة. ولما كان القرآن أساس الصدق والتصديق ومنبعه، حث الله على الصدق ورغب فيه وأمر به في أكثر من 100 آية. وكلما زاد قرب العبد من القرآن ظهر الصدق في سلوكه وأخلاقه ومعاملاته، ولا يزال العبد يتحرى هدي القرآن في الإخلاص والانقياد والصدق في الأقوال والأفعال حتى يبلغ منزلة الصديقين ويظفر بثواب المتقين. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.